وهبي وزير العدل: انتهى زمان الهروب في القانون، الآن المسطرة الجنائية. راه ما بقيناش غادي نديرو نفس الطريقة ديال التبليغ في السنوات الفارطة، نديرو ليه حكم غيابي ويتعرض عليه، ونديرو ثاني حكم استئنافي غيابي. كلشي هذا الشيء انتهينا منه نهار 8 دجنبر في 12 ديال الليل. سيدخل حيز التنفيذ من 8 دجنبر للقدام اللي مشات ليه دعوة جنحية ديالو عند حادثة سير أو ضرب وجرح أو في حالة سراح أو ملقاوهش في العنوان اللي في البطاقة الوطنية ديالو، سيعتبر الحكم حضوريا في حقه وتدوز 10 أيام، 10 أيام وسيسيح قابل للتنفيذ في حقه. غادي يجيو يهزوه ويمشي للحبس. سالينا قضية ديال التبليغ وهاد المشاكل كلها سالينا منها. خاص المغاربة يصحوا وضعيتهم وعناوينهم في البطاقة التعريف الوطنية باش وقت ما خرجت الاستدعاء من المحكمة يتوصلوا بها ويجيو يحضروا في المحكمة أو يكلفوا محامية أو يديروا شغلتهم. لكن إلا بقاو هكا راه غادي يلقوا مشاكل ومشاكل كبيرة بزاف. يا الله يدير اللي فيها الخير.